السلام عليكم المتابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي، داخل المغرب وخارج المغرب تكونوا بخير وعلى خير نتوما والوليدات والعائلة وما عزيز عليكم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم خديجة. كما كتشوفوا المتابعين ديالي هذه القناة ان شاء الله غادي نبدا نوع لكم فيها، مرة نبارطاجي معكم الخياطة المتابعين، مرة نبارطاجي معكم الراندا، مرة نبارطاجي معكم الفصاله، مرة نبارطاجي معكم الفلوكات اولا الخريجات. ان شاء الله القناة متنوعة ان شاء الله بحول الله، مبقاش نحط لكم غير حاجة وحده باش ما تملوش، كل خطره شنو نحط لكم باش يتابعوني المتابعين ديالي العزاز. وكنتمنى تدعموني في هذه القناة وتحفزوني باش ديما ان شاء الله ما كاين غير الجديد مع اختكم خديجة ان شاء الله بحول الله. وراني المتابعين ديالي العزاز محتاجه لهذه القناة، باغا نعاون بها، نقري منها وليداتي، يعني نتعاون بها على الزمان. كما كتعرفوا الوليدات دابا كيقراو، خصهم شحال من حاجة، خصهم المراجعة، خصهم الكتوبه، خصهم يعني شحال من حاجة. المتابعين راكم عارفين. وبالنسبة بنادم ملي كيكون كاري عاوتاني خصو يتعاون. ايوا هادشي اللي كاين، يعني اللي ما عندوش الدار هذا هو حاله، هذا ما كان. المتابعين راكم عارفين بلا ما نزيد نشرح لكم. وكنتمنى تدعموني وتحفزوني ان شاء الله باش ديما ان شاء الله نبارطاج معكم الجديد. داكشي علاش المتابعين هاد القناة ان شاء الله غادي نديرها متنوعة ان شاء الله، كل خطره وشنو غادي نبارطاجي معكم. وقولوا لي نتوما الراي ديالكم، وقولوا لي شنو كيعجبكم نبارطاجيه معكم. المتابعين العزاز الغاليين اللي قلتوها لي غادي نديرها ان شاء الله بحول الله. وكنتمنى ما تنساو ليا j'aime الفيديو، ما تنساو لياش تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر. الله يسهل عليكم باش تعاونوا معايا في هذه القناة، ربي اللي غادي يجازيكم، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. اللي دار شي خير ربي اللي غادي يشوفوا له وربي اللي غادي يجازيه. وكنبغي نشكر الناس اللي انضموا للقناة جداد، كنشكركم جزيل الشكر. واخا نشكركم المتابعين، والله من كلمة الشكر قليله في حقكم والله العظيم. هادشي اللي كاين المتابعين. كما كتشوفوا هنا المتابعين ديالي العزاز، راني هنايا خملت الدار ديالي كما قلت لكم، وهنا كنعمر المخاد، صبنت كلشي المتابعين. داكشي علاش ما كملتش معكم الخدمة ديال داك القفطان اللي لقيت معكم، الطريقة ديال الكتاف كيفاش تمونطيو الكتاف. ان شاء الله غادي نكمل معكم الطريقة ديال الكمام. راني حطيت دابا الخدمة، قلت ان شاء الله تنكمل التخمال ديال الدار، عاد قلت ان شاء الله يكون عاود الخطر للخدمة مع الدار. عندي صراحة من الصيف ما خملت ما صبنت ما والو، مشيت مع العطلة، جينا تاوني مع القراية صافي، وكانت عندي شي خدمة خرجتها ديال الراندا المتابعين العزاز. داكشي علاش ما خملتش، عاد بديت. ودعيو معايا المتابعين ديالي الله يجازيكم بخير، يجيب لي ربي شي خدمة ديال الراندا، تجيني شي خدمة نعاون بها راسي. دعاو معايا، وإلا جاتني شي خدمة ان شاء الله راه غادي نشارك معكم كل شيء ان شاء الله بالتفاصيل. كما كتشوفوا هنا المتابعين ديالي العزاز، خملت كما قلت لكم، صبنت الزرابه، صبنت المانط، صبنت الظلام، صبنت المخاد، يعني حتى واحد ما خافي عليه الصابون. بغيت نشارك معكم المتابعين ديالي اليوميات ديالي وكيفاش كندوز نهار في داري، وهادشي اللي كاين. الله الا عاونتوني في هذه القناة وتفرجتوا ليا في الفيديو من الاول حتى الاخر، ودرتوا ليا j'aime و les commentaires، ربي اللي غادي يجازيكم وربي اللي غادي يغنيكم. هذا ما كان المتابعين ديالي، الله يسهل عليكم. نتعاونوا عليه، ما دايرش شي محتوى اللي هو خايب كما كتشوفوا، يعني كنبغي نخدم على وليداتي ونعاون راسي. هادشي اللي كاين هنا المتابعين. هادو الطلامط ديال الصاله كما كتشوفوا، صبنتهم وطويتهم ودرتهم في الشبكة، ودابا كنعمر المخاد ديال الصاله، ودوك المخاد ديال بال gris والحمر هادوك ديال بيت الكلاس. وهاد الصاله المتابعين هنا كنصبن الزرابه، حيت ما عنديش المرح، عندي المرح صغيور وما عنديش السطح، كنصبن في هاد الصاله هادي كما غتشوفوا معايا ان شاء الله. الحيط ديال الصاله كله مقشر لهنا، كنصبن هنايا، عاد كنطلع عند الجيران للسطح كنشر عندهم. ايوا خلاص هاد الوسايد والطلامط والمانط كنشرهم غير في الزنقة حتى كينشفوا كندخلهم. هنا كنوريكم المتابعين المخدة، عمرت هنا داك التعمار ديال المخد، عمرته غير بال éponge. التعمار ديال l'éponge الصراحة والله واط كيجي مزيان في التعمار ديال المخاد. ودوك المخاد ال green عمرتهم باللاواط كينعسوا، ماشي بحال l'éponge. l'éponge بالاخص فاش خويت المخاد وشمشتهم سبحان الله العظيم، داك l'éponge وداك اللاواط زاد تنفخ. شوفوا بزز باش كندخل الوساده في الغشا. والسلسله انا المتابعين عذباتني، كنبغي نسدها، خص ضروري يشد يزير ليا جناب جوج ديال السلسلة عاد نسدها. عاد غنعيط على بنتي المتابعين تشد معايا ان شاء الله باش نسربي دغيا. ما الا بقيت نعمر بوحدي ونسد السناسل بوحدي المخد ما غنساليش حتى الغدا. ايوا هذا ما كاين المتابعين ديالي، يعني ما كاينش اللي ما كيعرفش يصبان، ولا ما كاينش اللي ما كيعرفش يخمال، ولا ما كاينش اللي ما كيعرفش يعمر المخاد. غير بغيت نشارك معكم انايا يعني نهاري كيفاش كيدوز وصافي. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين، ونلوح شوية د الفيديوهات في القناة ديالي باش تتعاونوا معايا ان شاء الله، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. هانتوما هنايا السلسلة كيصحابني خسرات، حيت خسروا ليا جوج مخاد من دوك ال green، خسرات ليهم السلسلة. ايوا انا رديتها اللور بزز باش غادي نسدها. هانتوما كما كتشوفوا المتابعين، يعني العيالات الحادقات، زعما كنشكر راسي انا حادقه. ايوا المتابعين غير كنضحكوا، ما كاينش اللي ما حادكاش وما كاينش اللي ما كتعرفش تنقي، كلشي عيالات المغربيات ما شاء الله، كلشي حادق، كلشي كيعرف يصبن، كلشي كيعرف ينقي. هانتوما كما كتشوفوا المتابعين ديالي l'éponge كيجي مزيان في التعمار. هنا قلت لكم غنعيط على بنتي تشد معايا باش نعمرهم. كما شفتوا كملت دغيا التعمار انا وبنتي المتابعين العزاز. وهنايا كما غتشوفوا معايا عمرت بحال قلتو اليوم المخاد، الغد ليه خرجت هاد السدادر من بيت الكلاس، حيت فاش شمشتهم المتابعين وسيقت هاد البيت هادي ودخلت السدادر لهاد بيت الكلاس باش هاديك صبنت فيها الزرابيس في الصاله كما قلت لكم. ايوا انايا كنخرجهم تاني للصاله باش نسيق هاد البيت نفرشها ان شاء الله. يعني كندير كل نهار شوية، يعني ما كنفورسيش على راسي ندير كلشي في نهار واحد. هنا خرجت دوك المخاد من الصاله اللي عمرت ديال بيت الكلاس، وهاد السدرات المتابعين عاد درتهم جداد، شمشتهم حتى هما في الشمس، والله الا عاد كي جبتهم من البلاد من خنيفره. ايوا كنوريكم الزنقة وكنوريكم فين كنشمش، حيت ما عنديش السطح. هنايا كنشمش حويجاتي، دابا واحد شوية غترجع الشمس لهنايا. وهذه هي الدار ديالي المتابعين العزاز، كنتمنى تعجبكم ومتنال الاعجاب ديالكم ويعجبكم حتى الفيديو. هنا دخلت مسحت داك الماريو من الفوق وهبطت دوك الباليزات حتى هما مسحتهم. ايوا واخا راه فايت لي طويت الحوايج ديال الماريو وطلعت ديال الصيف في الباليزات وهبطت ديال الشتاء، حيت دابا كما كتعرفوا الجو مرة يبرد المتابعين مرة يسخن، باقي الجو ما تقادش عندنا حنا هنايا في مدينة تيفلت، مرة البرد مرة السخونيه. يعني خليت في الماريو النص ديال الحوايج الصيف النص ديال البرد. ايوا الاخرين الباليزات خلاص خليت فيهم الاكثرية، طلعت فيها الحوايج ديال الصيف. ايوا هنايا راه سيقت المتابعين واحد اللقطة ما تشداتش، حكيت الحيوط كانوا عندي موسخين مع الغبرة ومع الصيف، كانوا الشراجم كيتحلوا كما شفتوا الحرارة دازت، الله يرحمنا بالشتي ودازت الحرارة قاصحة هاد العام المتابعين. ايوا كنحلوا الشراجم والغبره كتدخل، مساكنه حدا الشانطي الغبرة كيدوزو الطوموبيلات الغبرة كتدخل ليا. انا ضربتها بالحكه لدوك الحيوط، كتهبط واحد الغبرة كحلة، فاش حكيت بالتيدو جافيل كتهبط ليا غبرة كحلة غير ما باينة لكمش المتابعين في الماء. ايوا انا كنجف ان شاء الله تنشف ليا البيت وغادي نفرش معكم البيت ديالي كما غتشوفوا ان شاء الله معايا، غادي نبارطاجي معكم كلشي ان شاء الله بحول الله. دايرة عاود ان شاء الله نفرش هذا النهار بيت الكلاس، ندوز عاود واحد النهار ولا هكاك وغادي نفرش الصاله ونخمل الكوزينة. المتابعين حتى الكوزينة عندي مكرفصه والله العظيم، ما جاية على الشارع فاش كنحل الشرجم الغبرة كلها كتدخل ليا الكوزينة. اي والله يعطينا الشتا على قد النفع المتابعين، الوقت بغات الشتا والله العظيم، الله يعطينا على قد النفع. ايوا كما شفتوا هنا المتابعين ديالي العزاز، الزربيه هذه صبتها وتشمشات وهبطتها تقريبا بشي يومين باش هبطتها من الجيران من السطح. ايوا كما كتشوفوا حزمت ليها فاش روريتها حزمتها باش ما تبقاش مكمشه ليا. ودابا طلقتها كنشطبها، حيت فاش كنخدم الرنده كنخدمها هنايا كيبقى داك الحرير اللي كنخدم به الصابره كتبقى لاصقه ليا في الزربيه، وكندوز لها الشطابه باش الا كانت شي حاجة ما تحيداتش مع الصابون والماء نحيدها دابا فاش نشفات. نتوما غادي نشطبها ان شاء الله، وغادي نفرش معكم البيت ديالي المتواضع، بيت الكلاس. ايوا المتابعين ديالي العزاز، ما كاينش كما قلت لكم ما كيعرفش يشقى ولا ما كيصبانش ولا كلشي تبارك الله كيعرف يدير الشغل. انا باغا نشارك معكم الطريقة ديال الشغل ديالي وصافي. هانتوما كما كتشوفوا عاد غندخل دوك السدادر، صراحة السدادر فرحت بيهم، سدادرات زوينين ديال الدوام نجلسوا عليهم ينعسوا عليهم وليداتي، حيت الوليدات كينعسوا ليا هنايا، البنية والولد كينعسوا ليا هنايا. ندخل داك السداري في جيالي ولا نخليهم هكا، ولكن غادي ندفع هاد السداري. نتوما المتابعين عطيوني الراي ديالكم، واش هاد الطريقة اللي درت لها السدادر مزيانه في الفراش ولا لا. هنايا المتابعين عندي هاد الطلميطه طويلة، حيت فايت كانوا عندي 4 ديال السدادر ودرت لهم هاد الطلامطه هادو، ودرت طلميطه جوج ديال السدادر درت لهم طلميطه مزاديه، وجوج اخرين درت طلميطه زعما مفارقه، كل سداري بطلميطتو. مشات ليا الهضرة. ايوا هنايا ما قطعتهاش صراحة، خليتها ربما تحول لشي دار ولا نلقى تاني. الا كان جاوني جوج سدادر في جهة وحده ما يبقاوش عندي الطلمط ملقمين، يجي بعدا الطلميطه طويل لواحد جوج سدادر. ايوا هادو خلاص درت لهم الطلامط كل سداري بطلميطتو، واخا صراحة ما واصلين ليا حتى لتحت. دابا تشوفوا معايا في التالي راه لاستيك كيبان شوية من الجناب، حيت هاد السدادر درتهم بلا خشب، غير الكلاس عادي وصافي. وهاد السدادر المتابعين زوينين ديال التعمار، صايبتهم كما قلت لكم في خنيفره، وجدتهم في الكار. شوفوا ما شاء الله السدادر غزالين، صايبتهم عند واحد الحيفي كتصايب عند امي، كيصايبهم مزيان. عرفتي راه مصايبه امي تقريبا غدا تقريبا شي 6 سنين ولا 7 سنين، باقيين خفاف كي الريشة. كنهزهم بوحدي كنخرجهم، باش كنمشي عند امي كنخمل ليها، كنهزهم بوحدي كنخرجهم كنلمطهم، ماشي شي سدادر تقال والله الا خفاف اكثر من l'éponge. L'éponge خفيف، وهادو قالوا l'éponge واش خف من l'éponge. ايوا فاش عجبوني قلت لامي انا نصايب واحد 3، قالت لي واخا بنتي، وداتني عند السيد وصايب ليا هاد 3 هادو. ايوا نتوما المتابعين صراحة فرحانة بيهم، لان شحال وانا شي تقريبا من بعد دوك الاولين اللي كانوا كيهبطوا ليا مرخيين كيهبطوا ديال l'éponge، كديرها غير الكويته تاع الزربيه والمخاد عاديين. شحال وحنا دايرين الكلاس ديال الارض، راه غادا لشي عام. ايوا فاش سهل الله صايبت هاد الستيدرات. ايوا كما كتشوفوا المتابعين انا دابا كنفرشهم، كندخل المخاد من برا كنرميهم هنايا باش غادي نستفهم، وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله البيت المتواضع ديالي كيفاش جا الشكل ديالو. يعني نتوما دوك المزيودات صراحة كنت مخبعاهم مع الطلامط منين بعت السدادر، وجبتهم صبنتهم ايوا وعمرتهم. انتما كما كتشوفوا كنت كنستعمل غير الكويتات والمخاد مع الزربيه في الارض. ايوا دابا فاش درنا هاد الستيدرات الله يجيب الرزق والتيسير باش نديرو ان شاء الله الاثاث اللي الموضة، الاثاث د الموضة. وما دابا راه غير كنعديو بهادو صافي. المتابعين ديالي العزاز، ما كاينش اللي كره شي حاجة ما يديرهاش للدار ديالو، ولكن الجهد ما كاينش. كل واحد الله يسهل عليه، كل واحد الله يعطيه اللي ما كيتمنى في خاطره. هانتوما كنستف المخيدات ودوك المزاود غادي نوقفوهم غير في الجناب، حيت الا درت وحده في الجنب اللي من هنا للسداري ودرت الاخرى في الجنب اللي من هنا للسداري ونخلي هذوك من لهيه كيتكركبوا فاش كيجلسوا الوليدات كيطيحوهم. ايوا هنا ساليت قلت لبنتي ها انتي شوفي دابا الجلسة على السدادر جات زوينة ما شاء الله. قلت لها حاولوا ما تكرفصوش، قلت لها دابا غادي تبقاو تقراو هنايا تحفظوا وتفرجوا، حيت عندي التلفازه كدور الحيط ديال الصاله من لهيه والحيط ديال بيت الجلاس من هنا. دابا ان شاء الله نشارك معكم كلشي بحول الله. وعندي الطابله ديال الكراسة في المرح salle à manger، قلت لها غادي تبقاو تاكلوا تما. قالت لها ماما الا كان البرد، قلت لها كان البرد ندخل لكم الطابله هنايا. ايوا نتوما المتابعين شوفوا البيت ديالي المتواضع كنوريكم من الباب، شوفوا الزربيه ما شاء الله صبنتها. كتقشقش المتابعين. يعني واحد ال produit كنصبن به كيخرجهم بحال جداد. وهاد الزربيه راه عندي قديمة المتابعين، من دوك الزرابه القدام، واخا فاش كنصبن بداك ال produit كتخرج كتشعل. ايوا نتوما شوفوا ما شاء الله جا البيت زوين وعجبني وفرحت به. اكتبوا لي المتابعين ديالي العزاز في les commentaires واش عجبكم هاد البيت المتواضع ولا ما عجبكمش. وهنا المتابعين دايرة الماريو ديال بيت النعاس ديالي هنايا، هانتوما كما كتشوفوا راه عاودت له ال vernis حيت كان حتى هو يا مكرفص، بالحق ما شاركتش معكم ال vernis. ايوا هنايا مسحت دوك المانط كما قلت لكم ومسحت الباليزات. ايوا هانتوما ما شاء الله كلشي نقي كلشي كيقشقش. ها هو المتابعين درت هاد الماريو هذا في هاد البيت حيت عندي ماريو ديال الحيط في بيت النعاس، بناه مول الدار في الحيط بالبيبان كلشي دايرة فيه ال manteau، هذا دايرة فيه الحوايج ديال اللباس حيت البيت عندي صغير بيت النعاس ما كاينش فين ندير ال manteau، دايرة حتى الماكينة د الخياطة بيت النعاس. ايوا داكشي علاش درت هذا هنايا. ايوا كنتمنى المتابعين ديالي العزاز يعجبكم الفيديو، هنا الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو المتابعين ديالي العزاز ما تنساوش ال partage مع الاصدقاء والاحباب، وما تنساو ليا ال j'aime الفيديو وتفرجوا ليا في الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. ايوا بقى لي الا نقول لكم بسلامه، نتلاقاو ان شاء الله مع فيديوهات اخرين ان شاء الله بحول الله. راه باقي غنخمل الكوزينة كما قلت لكم ونشارك معكم ان شاء الله كلشي المتابعين، حتى غنخبى عليكم اي حاجة غادي نشاركها معكم ان شاء الله بحول الله. خليتكم على خير المتابعين ديالي العزاز، تنتلاقاو ان شاء الله مع الفيديوهات اخرين، وما تنساو لياش j'aime الفيديو المتابعين ديالي العزاز والكومونتيرات ديالكم الزوينة، الله يجازيكم بخير.